السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشرحو لي كارت انتركونتيل. لي كارت انتركونتيل نبداو فيها بلي كونتيل. شنو هما لي كونتيل؟ chaque série statistique admet 3 quantiles K1, K2, K3. K1, si la valeur de la variable statistique dans 25% des observations lui sont inférieures ou égales et 75 des observations 75% des observations lui sont supérieures ou égales. اش كيعني هذا؟ يعني 25% أصغر من أو يساوي كواحد، و 75% أكبر من أو يساوي كواحد. يعني كواحد هي النقطة الفاصلة بين 25% صغر منها و 75% كبر منها. أظن مفهوم. والعلاقة ديالها هي هذه، نديرو كواحد إيكال borne inférieure plus AI fois n sur 4 نسبة ل 25%. 25% هي 1/4 n sur 4 ناقص n i ناقص 1 n i croissant على n i. هذه هي العلاقة ديالها. نقدروا كتساوي لنا أيضا ب f تساوي أيضا borne inférieur plus AI fois 1/4 ناقص إي ناقص 1 على اف اي. هذه بلا فريكونس، نحسبوها بلا فريكونس. كندوزو للكا دو. كادو سي نو ريان دوطخ كو لا ميديان. كادوطخ هو لا ميديان اللي عندنا 50% اصغر من او تساوي 50% اكبر ام من تساوي، يعني بحال لا ميديان كيجي في الوسط، يجي لينا في الوسط كادو، يعني لا ميديان 50% اصغر من او 50% اكبر من، يعني العلاقة ديالو هي لا ميديان اوسي. كادو تساوي ام او تساوي borne inférieure plus AI fois n sur 2 ناقص n croissant ديال i ناقص 1 على n i. كتساوي لنا ايضا الى بغينا نديروها بلو بورسونتاج، يعني لا فريكونس غولاتيف بلس AI مضروبة في 1/2 موان اف اي ناقص 1 على اف اي. المهم هذه هي العلاقة ديالها. هذه باش كنحسبوها. كندوزو للكاتروا. كاتروا هو العكس ديال الكا ان. كاتروا هي العكس ديال الكا ان، سي لانفيرس دو كا ان، سيتادير 75% كبر من كاتروا، عفوا 75% صغر من كاتروا، 25% كبر من كاتروا. العكس ديال كواحد قلنا 25% صغر و 75% اكبر، كتجي هنا كتروا. هنا 75% اصغر، 25% اكبر. العلاقة ديالها كالآتي.
نديرو ك 3 إيكال borne inférieure plus AI fois 3 n sur 4. 3 n sur 4 ناقص n كرواسون ديال i ناقص 1 على n i. بنفس الطريقة كنردوها borne inférieur زائد AI فوا 3 على 4 ناقص n كرواسون عفوا f ديال i واحد على f i ديال العلاقة ديال كتروا. بهذه الطريقة باش كنحسبوها. أظن العلاقات بثلاثة راهم مفهومين، كتروا كدو اي كان. غندوزو ثانيا les cartes interquantiles. Les cartes interquantiles est un paramètre de dispersion donné par la différence entre le premier et le dernier quantile. أظن سهلة التعريف. هو الفارق ديال كتروا ناقص كان. et carte interquantile كنرمزو ليه كتساوي ك3 ناقص كان. ديال العلاقه ديالها. غندوزو مازال التطبيق باش تفهموا مزيان. دابا في هذا الفيديو غنعطيكم غير النظري. ندير لكم واحد الفيديو اخر تتمه لهذا الفيديو فيه تطبيقي فقط باش ما الفيديو يكون طويل. غنقسمو الجوج. كنجيو الانديس interquantile. Pour pouvoir comparer deux séries statistiques différentes, on utilise indice interquantile. ضروري indice interquantile باش نقارنو جوج ديال لي سيري ستاتستيك. العلاقة ديالو indice égal K3 moins K1 sur 2 يساوي indice interquantile يساوي les cartes interquantiles sur 2. هذه هي علاقة باش كنحسبوه. أظن مفهوم. كما قلت لكم هذا الفيديو غنشرح لكم غير النظري. الفيديو الثاني غندير لكم التطبيقي ديال هذا الشيء اللي قرينا دابا. ما تنساوش الاشتراك في القناة. الى اللقاء، الى الفيديو القادم.